جايين هنا ننام احنا؟ ايش نسوي؟ لا جينا هني بمكيفات براد رقدنا ولا طلعنا برا حر. طيب ايش نسوي بك انت اللي شغلتنا تقول الطايف ما هو بكويس، البيوت ما هو بكويسه، البلها الحين ما هو كويس، وين نوديك؟ عجل عجل. عجل. الدولة اللي بنروح لها يبالها ملابس معينة وأمور. ما في اكس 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 لا يجيكم. تغيرت الفكرة يعني، والعادات والتقاليد خليتها. سويت تعديل صار جديد. نسوي لك إذا رحنا للدولة هذيك عندهم تاتو يسوونه. تاتو بحط لك هنا، اشوف رقبتي وانت ماشي رقبه، بنحط لك هنا تاتو. تاتو هذه ايش؟ حطها ماشي. يعني انت موافق؟ اي بس بتجي مقاسي ولا لا؟ اي تجي. بس واحد. بس ايش نحط التاتو؟ احمر اصفر اخضر. لا لا ما هو اصفر ولا احمر، هو رسمه نحطها على رقبتك. نحط وش نحط؟ نحط اسد، نرسم اسد. تلقى اسد قدامك لا ترسم اسد. لا نحط اسد، لازم تسوي زيهم يعني. هي وش هي؟ تاتو. التاتو يعني رسمه يرسمون هنا، شوف لف هنا، هو ما هو طالع اسد، يمكن نحط جريو. المحتوى لازم زي كذا. ايش يصير؟ ايه ابى اعطيك 5000 على التاتو هذا. والله تحط مليون يرحمون واحدة. والله اللي يقدرون على رقبتك ويسوون عليه. قدر بسيط، يمكن يقطعونه. لا لا ما تنقطع هي الحين، مثل البعير، كأنك بعير وناس سمك نحط عليك، بس اسد ما احنا بحطينا مغيزل واسم. السبيل عشان تتطور في المحتوى. جديد خلقه. انسان يضرب مقطع لك مرة. مرة واحدة. شيلوا رقبتي من مكانها. شيلونها ليش ما يشيلونها؟ كيف؟ هي لصقة يلصقونها وناخذ لنا كم اسبوع في الديرة ولا خنقل انت ناقص عيون لين لصقها الرح. طيب هم في الديرة هذيك ما يقبلون، ما تدخل الا انت مسوي زي كذا. بدخل غصب عاد الله. غصب ايش؟ والله بدخل شو اسوي؟ لا لا ما هو بغصب. لا بدخل. لا والله بنحطها على رقبتك والله تعقب ما تحطها. والله نحطها بس. والله احطها على رقبتك كامل. تحطها على رقبتي انا؟ طيب ترى عادي يعني الحين انا الوشم بس بنقله من يدك، صل على النبي، من يدك لرقبتك بنقله، وعادي الدولة تسمح لك وتدخلك. ايه يعني الموضوع بسيط، يعني انت لو انك ما قد طحت في الخطأ هذا ممكن اقول لك، بس انت قد ابوي. الحين ابوك وش عليك من ابوك؟ الناس صارت في 2000 ومدري كم وناسه وعادي وكل شيء عادي يعني. ابوي ما يعرف 2000 ومدري كم صح. ما يطلع الحين. اصبر 6 شهور وبعدين عملية تجميل نسويها ويطلع. لا عملية تجميل اخر هذا صح ولا مجنون؟ بعد 6 شهور يعني. بعد 6 شهور انا الحين بشيلك صح. انت ليش؟ صلي على النبي، اجلس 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 اباك الرسمين، اجلس اجلس لعن الشيطان، اجلس اجلس. ترى الموضوع بسيط يعني، انت تدري ان الموضوع يعني محتوى وناسه ما فيها شيء عادي. محتوى على يدي صاحي. شوف بس والله انه حلو. انه كيف اخل حلو؟ ايش فيك؟ يا زلمه والله عادي يا قلبي، عادي عادي عادي. على وجه رجال سلم علي، والله ما اقدر اسلم. لو تسلم عادي بلكم شوف نزلك ما حد يدري خلاص. شوف ايه لا يلطخ ثوبي. اللي لا يلطخ ثوبك ايش؟ هذا الوشم هذا. لا هذا ثابت ما يطلع يعني، ما يلطخ. يا ولد يا اخي والله ما يصير كذا. بالله ما يصير كذا؟ لا تخليني اهفك انا الحين، ما اقدر ارفع ايدي عشان ما اف اف. يا ابو عبودي شوف لي حل. يا ابو عبودي اشوف لك حل؟ خلاص امزح معك، هذا بقلم صبوره عادي يطلع. امانه؟ اي والله كتبت وانت نايم. خلاص خلاص يا خلاص خلاص يا كلب. يا مرة. هلا مهندس. اهلا اهلا ابو عبد الله. يلا حي. بسرق منك حاجة غالية والله. تفضل. ايش؟ بسرق منك والله خويك. اخذ اللي تبيه. والله العظيم يا اخي. خويك قصده أنا يسرق ولا؟ خويك ذا. قصدك اللي رسمي؟ اقصد السجن. رسمين عطوبه مخمر. يا سيدي احنا وين رايحين يا قلبي؟ وين ما تبي يا ابو عبد الله. اوديك ركبه. نبي لنا مكان كذا طيس نجلس فيه. تجي كورة برا. ارجع ارجع، لا تلف لا تلف الدركسون زي كذا تقلبنا، لا تقلبنا لا تقلبنا، علقت الموتر علقت الموتر. هذه سواقة الرجال هذه. اعلمك السواقة الحين. انت كاسر الدركسون لاخر شيء يا قلبي، عدل عدل الدركسون. لا تشغلني لا تشغلني لا تشغلني يا ابو، لا تشغلني. طول عمري اعلمك السواقة الحين. والله يا رجال شوف من عصبه. كيف نظهر سيارتنا كيف تظهر الحين. يا قراك الله لا يوفق، الله لا يوفقك. علقها تعليق. انزل انزل. لا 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 لا، دقيقة دقيقة دقيقة، لف لف الدركسون يمي، لف الدركسون. لا لف الدركسون يمي، لف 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 زيادة، لف فيه لف. ايوه ها هز الموتر، رح رح رح، خل مناصب رح. انت مالك تعطي سوق غير هو؟ والله اني مخليها اللي كنت بتسوق انت، بس هو اللي نقز على الطاره وقال والله ما شاء الله عليها جيدة هذه. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله تبارك الله ما شاء الله. اربع قزاز يعني التراب، اربع قزاز. الله لا يبارك في ابليسك. والله جبارة جبر يا ولد. لف هنا لف هنا، هذا مريض. لف هنا ايه. يا عقوبتها عقوبتها. ايوه شاطر شاطر شاطر. الحين عقله عقله سلطان خطك كسو يا حبيبي، دامك العافية. الضفاره اذا ما كسرت بدري تتعب البعير والمطيه لين توجعها في يوم. هذه اشوى من هنا عين اشوى من هنا غاديتنا الحمر. كيف عينك قدامك العافية يا حبيبي، قدامك العافية. عقلوها عاد كسرنا الضفاره وقاعدين نرش عينه ونعالجه، والله يجعل لها العافية ان شاء الله. اخ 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 اخ. ما تشوف شر يا حبيبي، ما تشوف شر. سلامات. حتى صار لطيف البير، لطيف من الضفارة ذريرة. اوه سلطان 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 سلطان. اخ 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 اخ. ايه ايه يا حبيبي، ايه ايه يا حبيبي، ايه. ان شاء الله قدامك العافية، ما عقلناك غير نبالك العافية يا حبيبي. البئر ترى عليها نياب، يعني تكون من هالطول، لكن هذا توها شقة نياب صغار. صغار البادية من زمان يقولون يا هدر ابتعد عنه. قدامك العافية يا حبيبي. والله مستسلم هو. تبي يا ولد حط. ايه. صداع. صداع. طبعا يدق وبر. علشان ترجع لوضعها الطبيعي. يا خبيث النوع. اللي في يدك ايش؟ يعني صامل نايم ماسكه كراوه. يا كذا.